عليكم شباب، اليوم اعلمكم شلون تنزلون بوبجي النسخة البيتا من داخل بوبجي العالمية نفسها. نطب على بوبجي العالمية. شباب، هسه طبينا على بوبجي العالمية، يجون على هاي الاحداث، تجون هنا شباب. شوف هذه نسخة البيتا، طي تحميل، حولنا على المتصفح شباب. بعدين ايش تنطون؟ تنزيل. هسه جاي تنزل، شوفوا من المتصفح، فتعملون هني ما تنزل وتثبتوها. بعد ما نزلنا بوبجي النسخة البيتا نعطيها تثبيت شباب. هسه نعطيها تحديث، خليها بس تتحدث شباب. هسه نعطيها فتح. شباب، جاي انزل التحديث، جاي تتحدث. اذا تحبون انزل لكم جزء ثاني اكتبوا لي بالتعليقات.